السلام عليكم. الهدف ديالنا في هذا الفيديو هو اننا نتعرفوا على كيفاش نيكزيكوتيو لي روكيت دو سيليكسيون ابارتير باز دوني ماي اس كيو ال، كيفاش اننا باستعمال لونغاج جافا نسيليكسيونيو ابارتير لا باز دوني. ولكن هذه المره غنديرو ريشيرش بالكلي. باغ اكزومبل باغي نيكزيكوتيو لا روكيت سيليكس اتوال فروم برودوي وريفيرونس ايكال ار1، يعني في هذه الحاله ملي كنديرو روشيرش بالكلي ما كيعطينيش بليزيور لين، كيعطيني واحد. علاش؟ لان الكلي تيكون اونيك، ميمكنش يكونوا دو برودوي عندنا في نفس لاطاب عندهم نفس الريفيرونس. دونك غنحاولوا نبداو الديفلوبمون ديال هاد ليكزارسيس ديالنا. باغي نديرو روشيرش بالكلي، يعني غنكزيكوتيو لا روكيت سيليكت اتوال فروم برودوي و ريفيرونس. يعني بالنسبه لاي طابل ليسونسيال يكون لا روشيرش بالكلي. الطريقه هي الطريقه اللي غنشوفو دابا. غنكرييو شي كلاس، عندي كلاس هكا غتكون فيها المين، غنقول له هنايا تيست جي دي بي سي اش نديرو سيليكت باي كي باغ اكزومبل اي نديرو فينيش. دونك نحاولو دابا نصوبو شي فونكسيون اللي غتمكننا باش نديرو روشيرش بالكلي. غندير public void select by key. اول حاجه خصنا نديماغيو الدرايفر لانه هو اللي غيتكلف بالاكزيكسيون ديال لي روكيت ديالنا او نيفو د لا باز دوني. غنديرو كلاس بوين فور نيم، وهنا غنديرو السميه ديال الدرايفر ديالنا اللي هو في هذه الحاله هذه com.mysql.jdbc. دونك عندي كوم السميه ديال الدرايفر ديالنا، لابد من الدرايفر الاول. دونك هذا هو الدرايفر ديال من ديال ولا الكونيكتور ما بين جافا ولا ما بين جي دي بي سي جافا و باز دوني ماي اس كيو ال. بيان سور الا كانت عندي خدام على نوع واحد اخر ديال باز دوني خصني نشوف درايفر واحد اخر. كل باز نوعيه، كل سيستم جيستيون باز دوني عنده درايفر خاص به. دونك انا عندي com.mysql.jdbc.driver. ابخي خاصني نيطابلي لا كونيكسيون مع لا باز دوني. دونك دابا قلنا له ديماري لنا الدرايفر. بيان سور الدرايفر هو فيشي، لما كانش درايفر انكلو في البروجي ديالي خاصني لابد انني نكليكي بلي من هنا ونمشي للبويلد بات كونفيغور بويلد بات ونبك على اد اكسترنال جارز ونسيليكسيوني الفيشي ديال الدرايفر ديالنا اللي هو كونيكتور. يعني نقدروا نديرو في انترنت داونلود جي دي بي سي درايفر كونيكتور، اوتوماتيكمون يعطيه لنا الفيشي جار ديالو غنتيليشارجيوه. وهنايا نسيليكسيونيه في هاد البلاصه، نسيليكسيوني الفيشي اللي تيليشارجينا، نكليك على اوفغير باش يخرج لي الدرايفر هنايا ونبك على ابليكي اند كلوز. هاد ملي كنقول له ديماري هاد الدرايفر يعني احتمال ان هاد الفيشي ما يكونش، داكشي علاش هادي انستركسيون سوسيبتيبل انها تجينيري شي ايرور. غنديروها ما بين غنديرو لا فونكسيون نديروها تراوز كلاس نوت فوند اكسبسيون، بمعنى يقد يكون الفيشي ما كاينش، حيت هذا في لافان راه لو نون ديال الدرايفر اللي حنا انتغرينا. دونك عندي دابا كونيكسيون دي بي ايغال درايفر ماناجر هي لا كلاس درايفر ماناجر بوين جيت كونيكسيون. نعطيوها اليو ار ال ديال لا باز دوني ديالنا هي جي دي بي سي. اول حاجه كنبداو بالبريدج دو بوين ماي اس كيو ال دو بوين سلاش السميه ديال السيرفور اللي هو في هذه الحاله لوكال هوست على فان هكا. وهنا غنديرو السميه ديال لا باز دوني ديالنا سميتها دي بي برودوي، ولا نشوفو السميه ديال لا باز دوني سميتها دي بي ستوك. دونك هنا غندير دي بي ستوك. Après, le nom de l'utilisateur اللي عنده privilège d'accès à la base de données. Après, غنديرو chaîne vide لأنه هذاك هو المود باس.
دونك هنا خاصنا نامبورتيو لا كلاس ديالنا اللي هي جافا بوان اس كيو ال. امبورتينا لا كلاس ديالنا. هادي انستركسيون حتى هي ملي كنعطيو لي كونيكسيون مع السيرفور، ربما السيرفور اناكسيسيبل ولا هاد لادريس ما كايناش ولا لا باز دوني ما كايناش ولا المود باس ولا هاد لي نون ديال اليوتيزاتور، يعني النون ديال اليوتيزاتور ما كاينش نيكزيست با ولا ما عندوش لي بيرميسيون داكسي لهاد لا باز دوني. يعني هادي براسها انستركسيون احتمال جينيري بزاف ديال لي زيرور، داكشي علاش حتى هي براسها نديرو لها تراوز ديكلاراسيون. دونك دابا من بعد ما ايطابلينا كونيكسيون لا باز دوني، خصني كنكرييو لوبجي اللي يمكننا اللي هو ستيتمنت اللي يمكننا اننا نيكزيكوتيو لي روكيت دو ستيتمنت اللي يمكننا اننا نيكزيكوتيو لي روكيت دو لي روكيت كاملين، الانواع ديالها كامل. هذا هو لوبجي اللي يمكننا اننا نيكزيكوتيو سوا لي روكيت دو سيليكسيون ولا لي روكيت دو ميزاجور. دونك هنا غنديرو اس تي ايغال دي بي بوان كريت ستيتمنت هكا. اس تي هو اللي غيتكلف بالاكزيكسيون ديال لي روكيت ديالنا. دونك دابا كريينا واحد ستيتمنت حيت لا باز دوني ميمكنليش نقولو دي بي بوان اكزيكوت كويري ما كايناش، اس تي كناسوسيوه لا باز دوني ديالنا هو اللي كيتكلف لنا بالاكزيكسيون ديال لي روكيت. دونك كيما عارفين ان لا باز لا روكيت اللي باغيين اكزيكوتيو دابا هي روكيت دو سيليكسيون، داكشي علاش حنا كنجيو نيكزيكوتيو لي روكيت دو سيليكسيون كنديرو بوان اكزيكوت كويري وهنا كنكتبو لا روكيت. Donc select étoile from produit where نقولوا له référence égal recherche بالكلي. حنا عارفين انها ديما كتعطينا جوست لين واحد. هنا غنمشي ندير R1 باغ اكزومبل، كنقلب على برودوي R1 وهاد ملي كنديرو execute query كتعطينا الريزولتا سو فورم اوبجي دو تيب result set. غنديرو rs ايغال بمعنى هنا خدينا الريزولتا ديال ليكزيكسيون، خدينا الريزولتا ديال ليكزيكسيون لهاد لا روكيت حطيناها في rs. دونك هنا يا اما راه يكون كاين لين ولا ما كاينش، ما كاينش دوطخ سوليسيون. علاش؟ لان ريشيرش بالكلي. دونك شنو غندير؟ غنديرو if بيان سور خصني rs راه واخا يكون كاين لين راه rs كيكون الكورسور افون لا لين اللي فين اللي كاين. يعني الا كان عندي لين واحد في الريزولتا راه rs ما كتكونش بوانتي على لا لين اللي في الريزولتا، كتكون بوانتي على لا لين اللي قبل منه اللي هو اللي فيد. دونك هنا غنقول له rs بوان نيكست بحال اللي كنقول له 12 لا لين سويفون. هي جوج حاجات، كنقول له 12 لا لين سويفون وتنقول له واش كاين لا لين سويفون. حتى هاد لا فونكسيون كتمكننا اننا ندوزو لا لين سويفون كترجع لي واحد فالور بوليان كتقول لي واش لا لين كاين ولا ما كاينش. يعني في هاد الحاله يكون لين واحد، داكشي علاش ما درناش بوكل. دونك الا لقى انه كاين لين سويفون صافو دير راه مزيان، سينو ما لقاش غنقول له سيسو افيشيو بحال دابا برودوي انتروفابل ولا شي ميساج اللي يقول لي انه برودوي انتروفابل. اي في هذه المرحله هذه غنحاولوا دابا. دونك هنا قلنا له if rs.next سيسو فوالا برودوي انتروفابل. شنو غنديرو هنا؟ غنحاولوا ناخذوا دابا ريفيرونس ديال برودوي سيس نديرو string référence égale à rs.getString de 1 لا كولون الاول لانها الريفيرونس هي اول كولون عندنا في الريزولتا getString de 1. ديزينياسيون هي لا كولون الثانيه، عندي كوبي كولي نكتب هنا ديزينياسيون نديرو getString de 2 هكا. نفس الطريقه كونترول في نديرو prix égale getString de 3 et la quantité هنا نقولو get هنا نسميها quantité égale rs.getString de 4. دونك ريكوبيرينا لي دوني كاملين، بقالنا غير نافيشيو هاد المعلومات على هاد البرودوي. عندي سيسو بهاد الطريقه هادي ونقول له référence égale concaténé avec référence
plus virgule désignation égale concaténé avec désignation plus virgule prix égale concaténé avec prix plus virgule quantité égale concaténé avec quantité. هكا نكونو افيشينا quantité وهكا نكونو افيشينا كاع لي دوني. نحاولو نديرو شي تيست نشوفو الريزولتا ديال هاد لا روكيت ديالنا. دونك ديجا في المين خصني نعيط لهاد لا فونكسيون سليس باي كي، بويسك ان لا فونكسيون راها تراوز يعني احتمال انها تجينيري ايرور، خصني في لابيل ديالها شنو نديرها ما بين تراي كاتش. دونك هنا ندير لها تراي كاتش. ديجا خصها تكون ستاتيك، علاش؟ لان المين ستاتيك. دونك اول حاجه نرجعها ستاتيك. المين ستاتيك ميمكنلاش تعيط لشي فونكسيون الا لا كانت هذيك لا فونكسيون ستاتيك. دونك هنا غنقول له دير تراي كاتش. دونك هكا غنحاولو لونسيو ليكزيكسيون. دونك ها هو عطاني البرودوي، غنحاولو نشوفو لا دوزيام برودوي نديرو ريشيرش R9. دونك غنقول له هنا وير ريفيرونس ايكال R9 اكزيكوتي. دونك ها هو عطاني البرودوي R9. غنحاولو نديرو شي حاجه شي ريفيرونس مكايناش، باغ اكزومبل هكا من اكزيكوتي. اوكي دونك ها هو قال لي برودوي انتروفابل. كنتمنى ان هاد الشرح ديال كيفاش نيكزيكوتيو لي روكيت اللي يمكننا دينا روشيرش بالكلي تكون واضحه. بيان سور اللي عنده اي اسئله يقدر يطرحهم علينا في لي كومونتير. ما تنساوش تفيزيتيو السيت ديالنا اللي هو competence center.ma. والسلام عليكم.